يا الله. اهلا وسهلا، حيا الله السيد. سلام عليكم، حياكم الله شيخ سعد. الله يحييك سيدنا، شلونك؟ حياك. انا موالي من مصر ومتابعين لك، صديق معك على الصفحة. اللهم صل على محمد. شيخ سعد. الو. حياك الله يا شيخ سعد. الو نعم. انا موالي وصديق معك على الصفحة. يقطع. يقطع. لا والله مكشوفة يا شيخ سعد، العب غيرها والله، مكشوفة الحركة دي. احنا بس كنا عايزين دليل على تنصيب الائمة الاثني عشر من القرآن. سكر والله كذاب. يقطع هاتوه من ديله ده، لان ده كذاب. سعد ابو رضا ده والله بيسكر خط عليه عشان ما يردش. ما عرف ان المتصل رامي عيسى قال يقطع علشان يسكر وعشان لا يسمع السؤال، لكن ما شافش صفحتي على اساس سيد رد مباشر.